وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. القسم الخامس: القيادة والدعوة. باب لواء النبي صلى الله عليه وسلم ورايته. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كانت راية رسول الله صلى الله عليه وسلم سوداء ولواؤه أبيض مكتوب فيه: لا إله إلا الله. أخرجه أبو الشيخ. عن يونس بن عبيد مولى محمد بن القاسم قال: بعثني محمد بن القاسم إلى البراء بن عازب رضي الله عنهما يسأله عن راية رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كانت، فقال: كانت سوداء مربعة من نميرة. أخرجه أبو داود والترمذي. باب عصا النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب العراجين ولا يزال في يده منها شيء، فدخل يوما المسجد وفي يده العرجون، فرأى نخامة في القبلة فحكها بالعرجون. أخرجه أبو داود وأبو الشيخ. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طاف في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن. أخرجه البخاري ومسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم رمح أو عصا يركز له فيصلي إليها. أخرجه أبو الشيخ. باب سيف النبي صلى الله عليه وسلم. عن علي بن أبي طالب عليه السلام قال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم فرس يقال له المرتجز، وبغلة يقال لها الدلدل، وحمار يقال له عفير، وسيفه ذو الفقار، ودرعه ذو الفضول، وناقته القصواء. أخرجه البيهقي وأبو الشيخ. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. حديث صحيح. أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي. عن مرزوق رضي الله عنه قال: صقلت سيف النبي صلى الله عليه وسلم ذا الفقار، قبيعته فضة، وفي وسطه بكرة أو بكرات فضة، وفي قيده حلقة فضة. أخرجه أبو الشيخ. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم استقبلهم على فرس عري ما عليه سرج، في عنقه سيف. أخرجه البخاري. باب كنانة النبي صلى الله عليه وسلم. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: نثل للنبي صلى الله عليه وسلم كنانته يوم أحد، فقال: ارم فداك أبي وأمي. أخرجه البخاري ومسلم. باب درع النبي صلى الله عليه وسلم. عن عامر بن شراحيل الشعبي قال: أخرج إلينا علي بن الحسين عليهما السلام درع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هي يمانية رقيقة ذات زرافين، فإذا علقت بزرافينها شمرت، وإذا أرسلت مست الأرض. أخرجه أبو الشيخ. عن السائب بن يزيد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظاهر بينهما. أخرجه أبو داود وابن ماجه وأحمد والترمذي في الشمائل. باب ترس النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة يتترس مع النبي صلى الله عليه وسلم بترس واحد، وكان أبو طلحة حسن الرمي، فكان إذا رمى تشرف النبي صلى الله عليه وسلم فينظر إلى موضع نبله. أخرجه البخاري. باب مغفر النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر. قال: فلما نزعه جاءه رجل فقال له: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. قال ابن شهاب: وبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يومئذ محرما. أخرجه البخاري ومسلم. باب حب النبي صلى الله عليه وسلم للخيل.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لم يكن شيء أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد النساء من الخيل. حديث حسن أخرجه النسائي وأبو الشيخ. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان أحب الخيل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الأشقر الأغر الأدهم المحجل في الشق الأيمن. كان أحب الخيل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الأشقر الأغر الأدهم المحجل في الشق الأيمن. أخرجه أبو الشيخ. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كره الشكال في الخيل. أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل التي أضمرت من الحفناء وأمدها ثنية الوداع، وسابق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق، وأن عبد الله بن عمر كان في من سابق بها. أخرجه البخاري ومسلم. باب مجلس النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي ذر وأبي هريرة رضي الله عنهما قالا: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلس بين ظهراني أصحابه، فيجيء الغريب فلا يدري أيهم هو حتى يسأل، فطلبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نجعل له مجلسا يعرفه الغريب إذا أتاه، فبنينا له دكانا من طين كان يجلس عليه، وكنا نجلس بجانبه سماطين. باب كرسي النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي رفاعة رضي الله عنه قال: انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب، فقلت: يا رسول الله، رجل غريب جاء يسأل عن دينه لا يدري ما دينه. قال: فأقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وترك خطبته حتى انتهى إلي، فأتي بكرسي حسبت قوائمه من حديد، فقعد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل يعلمني مما علمه الله، ثم أتى خطبته فأتم آخرها. أخرجه مسلم.